السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل مع بعض محشي. زي ما انتم شايفين كده انا بخرطت البصل وحطيت عليه السمنة والزيت، وخرطت عليه كمان فلفل حامي وفلفل بارد، وقلبتهم كده على النار وقلبهم كده مع بعض لحد بس ما البصل يدبل، بس مش هحمره. وبعد كده نزلت بالبهارات بتاعتي، بابريكا وفلفل اسود وكمون وكزبره، وقلبتهم كده مع الفلفل والبصل لحد ما دبلوا كده مع بعض، ونزلت عليهم على طول بالصلصه بتاعتي. دي صلصه انا عاملاها جاهزه كده ومفرزاها. التسبيكه بتاعتي بقى تمام اهي. وطبعا نضفت فراخ ونقعتها كده معاكم في الاول، كنت وريتها لكم غسلاها كده ونقعها في دقيق وليمون وخل وملح، والكرنب اهوت، وكمان الرز غسلته، وهقطع الحباش معاكم اهوت. كل ده انا كنت عاملاه من بالليل، يعني جهزت كل حاجه بالليل، وتاني يوم الصبح ولعت على طول. لو لسه مشتركتش في القناة تنزلي دلوقتي تشتركي في القناة وتدوسي لايك لو عجبك الفيديو، وكمان تفعلي الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد هنزله ان شاء الله. الكرنب انا سلقاه ومفرزاه كده عندي في الفريزر، طلعت على طول وسيبته يفك شويه. وهعمل معاكم الفراخ اللي انا نضفتها ديت وغسلتها كويس بالدقيق والليمون وخل وملح وخليتها فله. بسم الله ما شاء الله يعني. ودلوقتي بقى جبت جزر وطماطم وفلفل، هقطعهم كده، هعمل تتبيله حلوه كده للفراخ، هنقعها فيها كده، هحطها فيها لما لتاني يوم الصبح في التلاجة. مش هشويها، لكن انا هسلقها، هعملها شوربه، بس جربوها بالطريقه دي كده هتديكي احلى شوربه، تديكي شويه شوربه حلوين قوي كده. انا خرطت الطماطم والبصل والفلفل والجزر اللي انا بحطهم عليها وهي بتتسلق دي، لما تخرطيهم كده وتحطي عليهم البهارات وتتبلي بهم الفراخ بتديكي طعم تاني حلو قوي. كده هو بقطع الفلفل، هقطعه بقى وارجع لكم تاني. والجزر انا اكتفيت بطماطميتين وفلفله واحده وجزره واحده، وهحط كمان بصلتين، واحط عليهم البهارات، فلفل اسود وكمون وبهارات فراخ وملح، احط كل ده. ولما اجي اسلقهم بقى الصبح ان شاء الله هحط عليهم الورق اللورا والحبايه، وتسيبوهم كده تستوي على البخار كده. وبعد كده لما تستوي تطلعيها وتزودي السوائل اللي نزلت منها دي، هيبقى صوص حلو قوي، تزوديه بقى تعملي شوربه. انا هعمل معاكم محشي، وهنعمل لسان عصفور كده. خدت الكبد والقوانص بتاعه الفراخ خرطتها كده، وهعمل بها لسان عصفور. بسم الله ما شاء الله. الفراخ دي تربيه بيتي، انا مربياها في البيت. اهو زي ما انتم شايفين كده. يا رب الفيديو يعجبكم، متنسوش بقى تحطوا لي اللايك. يلا مستنيه ايه؟ حط اللايك دلوقتي. اهوت العلبه اللي انا بشطفها تحت الميه دي، بعد ما اتبل الفراخ في الخلطه اللي انا عملتها فيها دي احطها فيها واحطها في التلاجة. اهو ركنت الكبد والقوانص كده على جنب اهوت، علشان ايه؟ هنعمل بوم العصفور كده اهو. بسم الله ما شاء الله. هحطهم بقى في التلاجة. انا كانت امي جايالي فقلت ايه، اعمل لها اكل حلو كده واجهز الاكل من بالليل، واصبح الصبح تبقي رايقه كده تولعي على طول. جبت بقى الرز بتاعي بعد ما غسلته وسبته ان هو يصفي ميته خالص، وبعد كده قطعت الحبيش وقلبته عليه
قلبتهم كده مع بعض الاول، وبعدين نزلت عليهم بالصلصه بالتسبيكه بتاعه المحشي، وقلبتهم كده مع بعض. اهو زي ما انتم شايفين. ده كان عود شبت كده ما كانش لسه اتقطع، فشيلته من الخلط. اهو لقيت الصلصه بتاعتي لقيتها عويله، فنزلت شويه كمان. وكان عندي كده شويه من البهارات المحشي افتكرتهم يعني، فروحت جبتهم على طول وحطيتهم فوق الرز. وحطيت كده في ارضيه الحله العيدان بتاعه الحبيش وجزرايه وفلفلايه وطماطمايه. وده الحله مطرح التسبيكه يعني، ما غسلتهاش، هي نضيفه ما فيهاش حاجه. بدات احشي معاكم وهو طبعا برص الورق الاخضر هو اللي تحت، وحشيت كمان خس. بقيت احط سطر من ورق الكرنب وسطر من الخس. كان شويه محشي بقى بسم الله ما شاء الله يستاهلوا بقكم. بالهنا والشفا يا رب. انا كده عملت معاكم كام صباع كده. هقعد انا بقى هفصل معاكم دلوقتي، وهقعد انا اخلص المحشي كله وارجع لكم بقى تاني يوم الصبح ان شاء الله. كده احنا بقينا تاني يوم الصبح، يوم الجمعة الصبح. حطيت كده حلة على النار ونزلت بالفراخ بتاعتي فيها، وهدي بقى عليها النار واسيبها على الهادي كده بقى مع نفسها. وهنا بقى جبت حلة وحطيت فيها معلقتين زيت على معلقتين سمنة، وحطيت فيها كيلو من لسان العصفور، كيلو ونص من لسان العصفور، لا اسفة كيلو واحد من لسان العصفور. وحمرته. جبت كده طاسة وحطيت فيها بصلة، وقطعت الكبد والقوانص اهي، وهنزل بيها فوق البصل كده والبهارات بتاعتها واشوحها شويه لحد ما تستوي. عاوز ايه؟ لا هتخش ولا بتفوت؟ قلبتهم كده مع بعض اهوت. وهنا الفراخ بتاعتي استوت اهي في البخار بتاعها. هطلعها بقى وازود الشوربه على طول. هنا بقى طلعت المحشي وعقدته كده وولعت عليه. كنت فرشه على وشه كده شويه من الثوم وهعقد كمان كده العصفور واولع عليه اهو زي ما انتم شايفين كده. انا بحط الشوربه على العصفور وهولع عليه بقى النار. متنسوش بقى تحطوا لي لايك لو الفيديو عجبكم، واشتركوا في القناه. شايفين بقى بسم الله ما شاء الله شويه محشي عال. بالهنا والشفا اللي ياكلوا، بالهنا والشفا على قلبكم. اشوفكم بقى على خير في فيديو جديد. متنسوش اللايك، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.